حاج حاج، دخل علي هنا. عمي الحاج، كيفك شوية؟ كيفك الحاج؟ كيف الحاج؟ كيفك داير؟ كيفك عمي الحاج؟ ربي يحفظك. ابويا صح دروج هذا الحاج. كيف عمي الحاج؟ هيا. فرحت تكون فرحت. الله يطول عمرك. فرحت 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 فرحت. قول لي عمي الحاج، الخبر اللي سمعناه هذاك بصح؟ صحيح. اها. راني نلعب ولا؟ والله لا فرحنا عمي الحاج. تفرحونا على عشان فرحنا. فرحنا ما نجمش نعبر لك على الفرح. ولادي هادو هما الولاد اللي توصل. ها الله يسلمكم. قول لي يا عمي الحاج. نعم. عمي الحاج ظروف المخروج قال لك لحية في بيت. لا هضروا نيشان. الله يحمي اللحية. واه. كي راك باغيها؟ شوف، ما تكون كبيرة ما تكون صغيرة، وسط روخة élégance l'élégance. Élégance حميد، élégance. شوف الحاج، تسمى راك متخيلها الحاج؟ راني متخيلها، نبات النوم فيها. صح. صح، غادي تخرج réel الحاج، réel. Réel. Élégance هذه الحاج، على بالك نهضروا بصراحة. بصراحة هاو نلعبوا. شوف، على بالك يحطوهم في Paris Match ويحطوهم في magazine زعما كيما غير نهضر لك انا، والله ما جبت نقول لك الحاج، هذو الحياة غالية. مانكان. على بالك هذه élégance، حاجة راك تضرب حاجة في ال fort. كاين الدراهم تقدموا. واه شوف. فونسو. يا ودي يا مصطفى، كاين الدراهم الشركة قادرة ما. قادرة، واه قادرة. اما اللي قادرة. قادرة، قلت لك قادرة. اما اللي مين قادرة عمي الحاج؟ نجبدو stylo وال carnet. هاكا دير صوالح الصح. باش تعرفوا روحكم واش راكم ديروا. فيها حساب كبير الحاج. حساب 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 حساب. العرس يكون نبغيه. هاو دروك هنايا الا قلنا نديرو حساب. دير الحساب. نديرو mathématiques. ناخذ mathématiques. واه. في ال mathématiques. في ال mathématiques. واه. Bon. كباش الا قلنا 10. دير 20. 10 يكفوا؟ يخلاه. 20. ايه هاك دراهمي انا. 10 سلكتها 10. نديرو دجاج ثاني نجيبو. جيب الدجاج، جيب الدجاج كلها والدجاج تاعه. عرسك هذا الثالث ولا الزوج؟ نعم. العرس هذا. لا هذا الزوج. هذا الزوج. حاو. لا الزوج 30 الحاج. يا سنت لي. يا من الاستقلال ياه. صح. من الاستقلال ياه خيي وانا هجال. ها هو انا جا مكتوب يا عمي الحاج. جا مكتوبك. الحمد لله. وحنا كاع دايرين باللي عمي قدسي غادي نحضروا له الزواجه وغادي نحضروا له. ها هو جا المكتوب وحنا اللي غادي نوقفوا ان شاء الله في العرس. هو هو اللي تاكل عليكم. شوف الحاج، دروك عندهم 20 كبش والدجاج حنا ما نديروش الصاله. الصاله على بالك لا درت في الدار هنا غادي نقول لا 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 الدار ما غادي تقعد لك شجرة، ما غادي يقعد لك tapis، ما غادي يقعدوا لك كيسان، كلشي تهرس. نديروه في الصاله ونقوموا الصاله شحال ونخلصوا، ما غاديش تجيك بزاف. اللي تجي تجي. تجيك شوف تجيك دراهم كاين. عندك واحد عندك شي دراهم كاين. عطيني شوية شوف هادو يحسب لي هادو الدراهم كاين، شي هادو هاد حسب غير هادو. بسم الله، واحد الله ولا شريك. ونص حاج، هادو قلال هادو. شاه الدراهم كاين. قلال يا صاحبي راني نلعب. سبر روحك عاد. هاك سب ولا خاصك جاي تجيب سب. استرهم استرهم استرهم. ايه يا عمي قدسي. شوف الصاله صنت لي. ما تنساش اللي عليه العنده. ذاك اللي يقولوا له، ذاك اللي يدير الحس جونكي ولا كيقول له جونكي ولا كيقول له جوكي. جوكي جوكي هذاك. باه يندار مجهد والحس اللي بغى يرقد واللي بغى مريض واللي نبغي العرس نتاعي يكون يطرطق. عمالي هكا صاي غادي ما نخليش اللي يرقد، ما نخليش المريض، طرطق. ان شاء الله. ذاك الشوق ذاك اللي يدير الحس. شو عامل حاج؟ حنا غادي نخفوا على الله. حاول هذا نتاكل على ربي وعليكم. ها قومونا بهذه اولادي، ما تكلفوش بيا نتوما اولادي. كشتكم فرحت والله، لا راه شافني يا حميد، والله لا راه شافني. شتكم وفرحت. شوف وحنا غادي نخفوا يا ربي ان شاء الله، ان شاء الله قدام. لا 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 قدام رمضان. هيا صح، هيا ريح ريح ريح. فرحتوني فرحتوني فرحتوني. بارك عليك الحاج. هيا حميد هيا. تهلوا تهلوا. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. ها ولادي تاع الصح ما لقيتهمش، لا جاو الرجال كاين. ياه باش العديان يا سيدي الحساد حسدوني، كل واحد راك كبير، راك كيف انا كبير؟ اني بدراهمي، واللي بدراهمه كبير. سي عباس، سي عباس، هيا روح. بسم الله يا ودي، مرحبا بكم. كي راكم دايرين هذوك الناس الزينين؟ واش اخباركم؟ واش السمسة؟ كي راك الحاج؟ عاودي الحمد لله وخير، الحمد لله رب العالمين. كي راك شوية؟ يا خويا الحمد لله ودي الحمد لله. راك منور ان شاء الله، راك منور. سي الحاج، جيناك على واحد المهمة. مهمة؟ جينا على واحد المهمة، رانا شايفين واحد اليتيم مسكين ورانا نعاونو فيه، ni امه ni بوه ni خوه ni عمه ni والو، مقطوع مسكين. ها جيناك دروك، جيناك انا كاجا هكا وحنا مولي خير، ورانا نديرو في هذيك الخطوة تاع خير كما يقولوا، ما تردناش. جيناك للبنية. عرفتي الحاج غادي يقول لك واحد الكلمة الا ديرها في راسك، وهذا الوقت البنت liquidée liquidée، ما تحوس لا تشرط لا والو، liquidée liquidée، تبقى وحدك ولا بنت لنا كاش ما نخربطوك ولا تتزوج، رانا هنا. ها والله الحاج، ها شنو قلت الحاج؟ ايه اخي هاك عندك الحق، هاو شنو المرأة يلقى لها زواج سمعتو، وانا عندي وهبه كبرت شوية، عاودها باقي واش باقي نقول، ردها في وجوهكم انتم ناس زينين الله يبارك. شوف شو دوك الوجوه، شوف شوف شو حال يا ودي خي تقول تا ملايكة الله يبارك. وخي شو ما زايدهاش. بارك الله فيك سي الحاج. الله يسلمك. الله يكثر من مثالك، الله يكثر من مثالك الحاج. يا واش شوف الحاج، ما نهضروش بزاف ولا قلنا نفهموا بزاف. هيا اطلق البنت وخلينا ان شاء الله نديروا حاجة تاع خير ونزوجوا هاد اليتيم، وراهم عندك دراهماتك.